ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتونا قوي قوي قوي. النهارده معاكم في الحاجه بتعه في المطبخ 2 هنعمل معاكم المينيه بالملبن. ده ملبن اتبقى معانا من حلاوه مولد النبي، كل سنه وانتم طيبين. ويلا بينا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، وما ننساش لايك وشير ونفعل الجرس في الحاجه بتعه. معانا نص كيلو من الدقيق، معانا 250 جرام من الزبده، معانا معلقه سكر كبيره، ومعانا معلقه خميره كبيره اللي هم 12 جرام، ومعانا 125 جرام من اللبن اللي هو مج وربع حليب. ماشي، يلا بينا ونبتدي. الزبدة بتاعتنا تكون سايحة بالشكل ده كده. هنحط عليها معلقة السكر ونقلب كويس. هننزل في العجان على الدقيق ونضرب المكونات دي كويس. خليناها بصوا زي الرملة كده، بصوا شايفين اهي. هنحط بقى اللبن والخميرة. حطينا الخميرة واللبن، هنقلبهم كويس مع بعض. قبل ما نحطهم اللبن لازم يكون دافي. هننزل بالخميرة بتاعتنا في العجان وهنشغل العجان بتاعنا. والعجينة شغالة هنحط رشة بسيطة من الملح وهنشغل العجان تاني. ادي العجينة خلصت معانا بالشكل ده كده. يا بصوا عاملة ازاي، بصوا عاملة ازاي اهي. هنسيبها بقى ترتاح لمدة ربع ساعة، تخمر كده وترتاح، وبعد كده هنشتغل فيها. بعد ربع ساعة العجينة بتاعتنا اما خمرت بالشكل ده كده اهي، مرتاحت شوية اهي بالشكل ده. هنجيبها بقى كده معانا على الكونتر بتاعنا ونشتغل فيها. هنجيب حتة من العجينة بتاعتنا ونفرد بالشكل ده كده. نفرد معانا بالشكل ده كده. هنجيب بقى الملبن بتاعنا ونلفه كده، حاطين واحدتين اهو. اهو اهو. لفينا بالشكل ده كده اهو. هنقطع بقى بالسكينة معانا اهو بالشكل ده كده. هنحط بقى في الصاج بتاعنا. اوه طلعت عشان ملبن. قطعناه بالشكل ده. هنفرد واحدة تاني، فردنا واحدة تاني اهو بالشكل ده كده. كده هنجيب النشابة بتاعتنا اهو. هنلفه بقى معانا بالشكل ده كده. بعد ما فردنا العجينة بتاعتنا هنقطع بقى. الرص في الصاج بتاعنا شايفين بالشكل ده كده. بصوا هندخله بقى الفرن على درجة حرارة فوق المتوسطة، ونفضل نقلب في الصاج بتاعنا عشان ياخد كله لون. ادي الميني بتاعنا اما خلص يا حبايبي بالشكل ده كده. شايفين بصوا بصوا جميل ازاي. شايفين بصوا شايفين شكله ازاي والبلبل. بصوا هنوريكم واحدة جنب. بصوا بصوا اهو. شايفين من جوه شكله ازاي اهو. بصوا
حاجة جميلة ومضمونة في البيت احنا عاملينها. ما ننساش لايك وشير ونفعل الجرس في الحاجة بتعة.